اوعى، عيب عيب يا حبيبي. جدع يالا محترم. لا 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 لا، محترم حبيبي. حبيبي ايوه كده، شايف العيال التربيه يعني. هو خوفنا شويه بس الحمد لله طلع مؤدب. ايه ده ايه ده ايه ده، ايه ذنب المانجا؟ ايه ده، يعني هي المانجا بتيجي متغلفه والبتاع الفاكهه بيفتحها ويديها لنا بايظه؟ لا ثانيه واحده انا سرحت. لا ده بلبل. ها ايه ده، فين البلبل؟ دور عليه كويس، المانجا كلته ولا ايه؟ هو بيسيح في المانجا؟ بس كده عرفنا الفواكه اللي ما ينفعش تحط فيها صفير البلبل. تمام.